الحمد لله رب العالمين وهو مع الصابرين فلا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله بالمؤمنين رؤوف رحيم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، لقد نهانا ربنا جل جلاله عن الركون والميل إلى الظالمين، ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. جزم ذلك سبحانه: ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. أيها المسلمون، نحن أمة الإسلام والقرآن، فمن معتقداتنا أن هذه الدنيا دار المحن، وأن الآخرة دار النعم. قال الله عز وجل عقب القسم: لقد خلقنا الإنسان في كبد، أي في محنة ومشقة من جميع مراحل الإنسان في حياته وتخليقه، كما جاء في سيرة الأنبياء والمرسلين، حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا، وفي قراءة أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا، كما جاء في سيرة نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم وأصحابه. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ فأجاب سبحانه: ألا إن نصر الله قريب. أمة الرسول، اعلموا أن النصر مع الصبر، واليسر بعد العسر، وفي الحديث: لن يغلب عسر يسرين. وأيضا: لو جاء العسر فدخل هذا الجحر لجاء اليسر حتى يدخل عليه فيخرجه. الله أكبر. جزم ذلك سبحانه: وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. أيها الصابرون المرابطون، سلام عليكم بما صبرتم ابتغاء وجه ربكم، فنعم عقبى الدار. نعم أيها المؤمنون، من أخلاق المؤمنين الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، يعني رعاية جميع الحقوق الواجبة للعباد، لقول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة، فيدخل في هذا إعانتهم وإمدادهم بإيصال الخيرات إليهم، ودفع الآفات عنهم، وعيادة المرضى، وشهود الجنائز، ونشر السلام والأمن والتبسم في وجوههم، وكف الأذى عنهم، حتى يدخل في ذلك كل حيوان حتى الهرة والدجاجة. وبالله التوفيق. عباد الله، والمؤمنون إذا أصابهم البغي أي الظلم هم ينتصرون أي ينتقمون. هذه ميزات الإسلام وأخلاق المسلمين. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وفي رواية: المسلم للمسلم كالبنيان يشد بعضهم بعضا. يرشد إلى ذلك قوله سبحانه في اقتحام العقبة: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. يقول السادة: إن المقصود من التزكية النسبة مع الحق، والشفقة مع الخلق، والخلق عيال الله، فأحسنوا إلى عياله. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. اللهم نجنا مما نحن فيه، وأعنا على ما نحن عليه. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.